في ضيافة اخونا الغالي بندر بن عوير. محلكم جعل عمرك طويل. مرحبا ومسهلا يا ابو الله محمد. يبقيك جعل عمرك طويل. الله يجود عليك ويكثر عليك الخير. خير. تواجهنا حنو المطاليق الغاليين اللي مبطين منهم. مرحبا بك. ابو ذيب مرحبا ومسهلا. ارفق يا حصان. يا هلا يا هلا يا هلا بهل الجنوب وهل الرياض. ارحبوا يا رجال، مرحبا والله ومسهلا. اخوي سلطان بدر العزي وراعي الشمال اخونا نادر الشراري. مرحبا يا غريب. مرحبا الله يحييكم ابو مسعود. طول عمرك. مرحبا يا ابو مسعود. العريس العريس. مرحبا. يا هلا يا هلا. الله يبقيك. زاين ما شاء الله تبارك الله. اللهم لك الحمد. الحمد لله. باقي ان شاء الله عقبالك باذن الله. عقبال ان شاء الله ان شاء الله يطول باذن الله. عمرك. الله يحييك. يا مرحبا يا ابو مسعود. هلا وسهلا. هلا، هلا. مرحبا مرحبا مرحبا. الله يمسيكم بالخير. في كان الليلة عند معزبنا ابو محمد، جعل ربي يكثر عليك الخير. جعلني فداكم وعين الفضل علينا. الله يرحم والديك. وافي وافي يا ابو محمد. جمعتنا بالمطاليق اللي قد مبطين منهم وعادتك الجود. من طيبك. الله يرحم والديك. وينتظرونا بس. باذن الله ينتظرون. هلا هلا هلا، ارحبوا يا رجال ارحبوا. يلا حي ابو عبد الرحمن، I love you. اكتفي بهذا القدر. المزيون. ارحب ارحب. هلا ارحب. هلا والله غلا. يلا حي ابو حسن. الله يبقيك. مرحبا والله ومسهلا. الله يحييك. يا مرحبا بيك. الله يحييك. الغاليين ابو مسعود العريس الجديد. مرحبا والله ومسهلا. ابو عبد الله عريسنا السابق. الله يطول عمرك. اهلا وسهلا. مرحبا. يلا الله حيه. يطول بعمرك. مرحبا. حيلان ارحب. يلا حي ابو ذيب. حبيب اخوك. احييكم. والله الليل المبارك اللي واجهناكم به. الله يحييك. في عمرك. عشان هذا الليل عند ابو محمد جعله الله يسلم. ابو مسعود. مرحبا يا مرحبا. ابرك يا ناس. الساعات. الله يطول يا عمرك. مرحبا عبد الله الفروان وفهد بن فصله. يلا حيه، اخبارك عقب العرس؟ طول عمرك. تنصح ان تزوج والله؟ اقول انصحكم كلكم. الله حتى يعز. الاثنين. يلا. حي الله غريب. يا مرحبا يلا حيه وسلامة الاسفار. يا مرحبا حي الله ابو مسفر. حوق ابو عابد. يا مرحبا يا ابو عابد. الله يطول عمرك والساعة الطيبة اللي والله وجهناكم فيها يشهد الله. الله يجد عليكم يرحم والديكم جعل عمركم طوال. ابو ذيب. يا مرحبا ومسهلا. الله يحييك جعل عمرك طويل والله يكرمك. ابو مسعود ارحب. العريس الجديد. خلاص بعد 10 سنين قلت انا. انا ابو عبد الله وانا شوف اصحني عويني عويني عويناه. والله العظيم ما اعرف اختار يا اخوي. ها خليك معي وزهل. ها كفو عبد الله. سلام الله يطول عمرك. حط الملعقات كلها يلا انت خارج. اها يلا انت يسرها يا رب. مرحبا مرحبا يا ابو عبد الله. الله يجعل عمرك طويل جعل عمرك طويل. مرحبا يا ابو عبد الله. اللي يحبه واجد. كيف الزواج؟ كيف الزواج يا بشري. باقي انتم حياكم الله يسعدك ويوفقك الله يا ابو يجزاك عبد الله خير. جعل عمرك طويل. يعني ثاني مرة يبر ما مري حالي. اسمعني والله اني لحقك انا حتى الصحة ما شليت. غير يا نادر. احنا ايش مشينا مع ذولا يا ابو عبد الله؟ ذولا العزاب ذولا المفروض ما نمشي معهم. لو سمحت اطلع من الموضوع، عزابي الله يعطيك العافية له. مرحبا ومسهلا يا ابو مسعود. اجمل ليل من ليالي العمر.